السلام عليكم، معكم ايوب فلوق تي اش. ديما الجديد ديما الجديد. هاد المناظر كاينين في تركيا انطاليا، صراحة جميلة جدا. وهاد المناظر تسمى بشلالات دودين السفلي ودودين العلوي، وتنقسم إلى فرعين تتفق إلى البحر الأبيض المتوسط. دابا نشرح لكم الجزء العلوي من دودين بمنطقة النزهة. وصراحة الطبيعة جميلة جدا، جميلة جميلة بامتياز. وإلا كنتي في أنطاليا خاصك ضروري تشوف هاد المنطقة الجميلة. يقع شلالات دودين على مسافة 10 كيلومترات من مدينة أنطاليا. باش يعرفوا السياح شحال المسافة ما بين أنطاليا وشلالات دودين. وهاد المناظر صراحة جميلة جدا، فيها كتكتشف شلالات دودين وكتعرف كل منطقة كيف دايرة، ومزيان الواحد يكتشف مدينة سياحية. كياخدو بعض الصور بعض الفيديوهات، صراحة الواحد كيكتشف هاد المنطقة جميلة. قولوا لي في أسفل فيديو كيف جاك، في تعليق كيف جاكم شلالات دودين، حيت دابا سالينا شلالات دودين مشينا للمدينة القديمة لأنطاليا، صراحة تكتشفوها مزيان مزيان مزيان. وهاد المدينة القديمة تسمى بكاليتشي، وهاد المدينة كتعرف القديمة في أنطاليا. وهاد المدينة كيجيو ليها أكثرية السياح والأجانب بزاف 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 باش يكتشفوا المدينة ديال أنطاليا، المدينة القديمة. وهاد المدينة صراحة كيزوروها عديد من الأشخاص باش يلتقطوا جميع الصور جميع الفيديوهات باش ما ينساوش هاد المنطقة الجميلة جدا. وهاد المدينة فيها جميع التسويق بالنسبة للزرابي، بالنسبة لجميع الكساوي. صراحة هادشي مزيان باش كل واحد يشوف التقاليد ديال الآخر. صراحة عجبني هاد الجولة حيت اكتشفت شحال من حاجة عجبتني. وصراحة إلا عجبكم هاد المناطق اللي درت لكم، ونتمنى يعجبكم هاد الفيديو، حيت صراحة أجانب كيبغي يشوف هاد المناطق. وشكرا جزيلا لكم، وما تنساوش ديروا زر like و subscribe باش يوصلكم كل جديد، وشكرا لكم جميعا.